عن مثلا المتاحف والمساجد والاماكن الاثريه. موجود عنها معلومات بقى عن اساميها وعن عنوانها وعن الفتره اللي ممكن السائح يقضيها جوه المتحف قد ايه، عشان يساعده ان هو مثلا يعمل برنامج سياحي لو هيروح المتحف ده دلوقتي وبعده كذا وبعده كذا، فيبقى عارف ان هو هيقضي وقته ازاي. ومعلومات وتذاكر طبعا سعرها ايه للمصريين والاجانب. ومعلومات عن المكان نفسه بيضم اثار ايه، علشان لو مثلا سائح جاي لوحده جاي مش معاه مرشد سياحي ممكن يستفيد بده ان هو يعرف معلومات عن الحاجات اللي قدامه. فان انا اعمل حاجه مستلهمه من الحضاره الفرعونيه وفي نفس الوقت تكون حاجه مودرن تنفع تتلبس دلوقتي، ده كان اكتر حاجه صعبه ان انا ادمج ما بينهم. تاني حاجه ان انا اطبع اصلا النقوش دي على الفستان و... واعمل التطريز والحاجات دي. كان وقت كورونا طبعا وكان صعب ان انا اتنقل وانزل والاماكن كلها كانت غالبا مقفوله.